السلام عليكم. اليوم غنشوفو لي رياكسيون نوكليير. دونك غنبداو بواحد لا ديفينيسيون. Donc on appelle une réaction nucléaire les processus qui résultent de la collision des particules nucléaires. Donc réaction nucléaire est un processus qui résulte de la collision des particules nucléaires, généralement qui sont deux. Donc une définition خاصة باش نفهمو مزيان. Une réaction nucléaire comme la transformation d'un noyau atomique provoquée par l'interaction d'une particule projectile. Donc هي l'interaction ما بين هي transformation d'un noyau atomique provoquée par l'interaction. يعني بحال تقول عاوتاني تصادم مع واحد البارتيكول كنقولوا ليه حنا بروجيكتيل، هو اوتر نوايو سوا بارتيكول الفا الكترون نيكليون غيون غاما. مهم دابا غندوزو للشكل ديال هاد الرياكسيون نوكليير. هما كاينين جوج حنا غنشوفهم ان شاء الله. دونك عندك هادي كتكون بحال دابا ها هي كيضرب هنايا، هادي كتكون عندها واحد لا فيتاس كيضرب هنا كيعطينا واحد جوج. دونك هادي هي ليكواسيون تقريبا ديالها. الفوا دونطري كيكون واحد جوج، الفوا دونطري و الفوا دو سورتي كيعطيك هاد الجوج هادو. مزيان. دابا في الرياكسيون نوكليير كيقولك في ليكزيرسيس كيقولك سوا لا رياكسيون نوكليير وكيكتبها لك على هاد الشكل هذا. بحال دابا هنا كيكون بحال دابا كربون نوترون بروتون نيون شي حاجه اخرى كتكتب على هاد الشكل هذا. انت خاصك تعرف تقرا هاد الشكل هذا. دونك ا هي البارتيكول بروجيكتيل، يعني بارتيكول انسيدون. هي باش كنضربو هي البروجيكتيل اللي كيكون عندها لا فيتاس. اكس هي النوايو سيبلي، الهدف اللي باغي نضربو حنايا، هي اللي باغي نديرو لها الرياكسيون نوكليير باش كنضربوها. دونك اكس نوايو سيبلي يعني اكس كنضربوها باش بالبروجيكتيل اللي هو من بعد كيجي في السورتون كيجي هداك البارتيكول سورتون اللي جاي اللي هو بي، ونوايون ريزيديوال كنقولوا كتكون اكريك هي نوايو ريزيديوال. دونك كما قلنا بارتيكول بروجيكتيل ولا البارتيكول انسيدون، اكس نوايو سيبلي، بي بارتيكول سورتون كيكون ليجي جينيرالمون، نوايو ريزيديوال هي اكريك. مزيان. ندوزو دابا لي تيب اللي قلنا لكم. كاين سيستيم لابوراتوار، رياكسيون نوكليير في سيستيم لابوراتوار كتكون على هاد الشكل هذا. هذه هي ليكواسيون ديالها، يعني اكس كتكون فيكس، لا سيبل كتكون فيكس، بروجيكتيل كيكون عنده واحد لا فيتاس ها هو جايبينهم هنا كيضرب هنا كيعطينا هاد الجوج بي و ايكغيك. ندوزو دابا للسيستيم سونتر دو ماس. سيستيم سونتر دو ماس ماشي بحال هذا. سونتر دو ماس كتكون البروجيكتيل و نوايو سيبل بجوجهم عندهم واحد لا فيتاس، يعني ها انت هذا جاي من هنا وهذا جاي من هنا كيتساطحوا بجوج كيعطيونا بي و ايكغيك. دونك هذه هي سيستيم سونتر دو ماس يكون على هذا الشكل هذا. ندوزو دابا الناتور ديال الانتراكسيون. كاينه الانتراكسيون نوكليير فور، نوكليير فيبل ولا الكترو مانيتيك. هادو هما الناتور ديال الانتراكسيون اللي كاينين. من بعد كاين لي تيب ديال الرياكسيون هما هادو. دونك كاين رياكسيون ديفيزيون الاستيك كتكون هاد الشكل، يعني اللي داخل لونطرون هما السورتون كتكون الاستيك. ديفيسيون انيلاستيك كتلقى واحد التغير هاما، هادي ليكواسيون ديالها. من بعد كاين رياكسيون ترانسفورماسيون على هاد الشكل هذا. رياكسيون ا بليزيور كور ها هي الشكل ديالها تقريبا. فيزيون نوكليير كتكون على هاد الشكل هذا. هادي بلس اكس كيعطينا واحد ايكغيك اكسيتي، يعني نوايو اكسيتي. هاديك لا فيسيون اندويت كيعطينا هاد الشكل هذا. عندك فوتو ايميسيون ها هو كتكون ايميسيون ديال واحد الغاما، يعني واحد الفوتون ولا كنسميوه عاوتاني كابتو راديو اكتيف. وكان عندك فوتو نوكليير اللي هو غاما، يعني هذيك لاسيبل كنضربها بواحد الفوتون ها هو بواحد الغيون غاما كيعطينا ايكغيك بلس بي. بالنسبه سي هاد واحد و جوج سي لا بارتيكول فينال انيسيال سون ايدونتيك il y a diffusion élastique. donc بارتيكول لونطرون سورتون بحال كما قلت لكم راهم الاستيك ماشي بحال انيلاستيك. ندوزو دابا loi de conservation dans les réactions nucléaires. عندك conservation de la charge électrique اللي هو Z كما كنعرفو نمبر Z خاصو يبقى. من بعد كنجيو
la conservation du nombre de nucléons اللي هو A تا هو خصو تكون الكونسيرفاسيون ديالو راه معروف، يعني سيغما زد إيكال كونستونت سيغما A إيكال كونستونت. ندوزو دابا اللي مهم هو هذا الكونسيرفاسيون دو لا ماس إنرجي اللي هو هاد اللوا هذا. دونك كما قلت لكم اللوا اللي كنخدمو بها هي ان لينيرجي توتال هي لينيرجي اوروبا بليس لينيرجي سينيتيك. دونك غنطبقو على ديك الرياكسيون اللي عندنا ديال رياكسيون نيكليير. دونك عندك هنايا هادو هي لينيرجي توتال ديال ديال البروجيكتيل ها هي ا. دونك لا ماس اوروبا بليس لينيرجي سينيتيك ديالو. عندك لا سيبل قلنا اون كونستونت فيكس، دونك عندها غير اوروبا مكاينش السينيتيك ديالها. كنجيو لاخر تا هو بي ها هو ديالو السينيتيك ديالو، إكغيك ها هي غوبو و السينيتيك ديالها. دونك او ou MA, MP, MX et MY sont les masses au repos du particule, ou TA, TB, TY sont les énergies cinétiques du particule en supposant X au repos et TX دي égale à 0. دوزو دابا آخر loi de conservation هو la conservation de l'impulsion ou quantité de mouvement. Donc, la loi de conservation de l'énergie totale et de l'impulsion totale s'applique à tous les interactions et sont le point de départ obligé dans tout calcul cinématique. Donc l'impulsion هي كتكون كونستانت، يعني كتكون واحد الكونسيرفاسيون ديال لامبولسيون. نتمنى نكون عاونتكم واخا غير بشي حاجه قليله. ما تنساوش لايك فقط كتشجيع، وتهلاو في روسكم.